وبيبدأ فيلم النهاردة مع خبر في اسطنبول عن انفجار كبير بيحصل لمستشفى وبيتسبب في قتل 10 أمريكيين منهم جراح وبنته الطفلة الصغيرة، وبيكون فيه 79 مصاب. ومن المتوقع زيادة نسبة الضحايا الفترة الجاية بسبب خطورة الإصابات، والأخبار بتقول إن ده يبقى أكبر تفجير لمنشأة طبية يحصل من سنين كتير، ولسه لحد دلوقتي مفيش أي معلومات عن الجهة المسؤولة عن التفجير. وبعدها بنروح لأبي زوجة الجراح ريان اللي توفى في تفجير اسطنبول، وبتستمع لكل التسجيلات اللي سجلتها لمكالمتها هي وبنتها وهي منهارة من العياط. وبتقول أبي كلمتها في الجنازة وبتتكلم عن قد إيه ريان كان مقدر ظروف شغلها وتنقلها من دولة لدولة، وعمره ما اعترض على ده، بل كان بيشجعها لانه عارف انها بتساعد بلادها. وبعدها بيتكلم مدير ابي في الشغل معاها وبيقول لها ان بيتعرض لضغط كبير جدا من الرؤوس بتوعه بسبب انها موجودة في الولايات المتحدة، لانها المفروض دلوقتي تكون في مكانها. ولما بتطلب منه ابي انها تفضل موجودة هنا يمكن تقدر تعرف اي حاجة عن اللي كان السبب في موت زوجها وبنتها، بيقول لها ان بعد 72 ساعة هتكون في طريقها لسيتا دي. وبنعرف ان ابي تبقى محللة ومبرمجة وكالة الاستخبارات المركزية، وفعلا بتروح لمقر سري في صحراء الأردن واللي معروف بالسيتاديل، وبيكون الغرض منه تبادل المعلومات الاستخباراتية بين 5 دول، واللي هم الولايات المتحدة وكندا ونيوزيلندا والمملكة المتحدة واستراليا. وبنشوف القاعدة من جوه بتكون مهيئة بشكل كامل لاستقبال أخطر المجرمين من كل الدول وعلى درجة عالية جدا من الأمان. وبعد 10 شهور بنشوف آبي وهي هناك في القاعدة وبتسمع تسجيلاتها مع شخص بيتكلموا فيها عن إرهابي اسمه فرحان، وبيسألها إذا كانت مصدقاه في اللي بيقوله، وبيكون واضح من كلام آبي إنها مصدقاه لأنها بتقوله إنها لقت أدلة بتثبت صحة كلامه، لكن فرحان بيكون مش عايز يديهم الحقيقة كاملة، وكل اللي بيقوله شوية معلومات بسيطة جدا بالنسبة للي يعرفوه. وبتسمع تسجيلاتها مع فرحان واللي بينفي عن نفسه خالص تهمة تفجير مستشفى اسطنبول وغيرها من التهم، وبيقول لها انه مجرد رجل اعمال. وبتسأله عن شخص اسمه هاتشيت وكان بيعمل ايه في موقع الجريمة يومها، فبيقول لها فرحان انه ما يعرفش ومش عايز يعرف. ولما بتحلل ابي الموقف بتلاقي انه من الواضح ان التفجير بيتعارض مع احتمالية وجود قنبلة وبيميل اكتر لهجوم صاروخي. وبتفضل ابي طول ال10 شهور اللي قضتهم في سيتاديل بتحاول تعرف اي حاجة عن منفذ العملية دي، واول مرة يكون في قدامها مشتبه بيه واللي هو هاتشيد، لانه بيكون راجل خطير جدا وارهابي معروف في العالم كله. وبتفضل ابي تحاول مع فرحان عشان تاخد منه اي معلومة عنه، بتوري له مجموعة من الصور وبتسأله اذا كان واحد منه، فبيضحك فرحان وبيقول لها ان كل اللي متأكد منه انها مش عايزة تعرف شكله ولا تشوفه، لانه راجل مجنون مش بيدخل مكان الا وبيقتل كل الموجودين فيه. فبتخرج ابي من عنده وبتقوله انه من الواضح ان هدفهم الجاي هو القبض على هاتشيد والتحقيق معاه. وفي يوم واثناء ما هي في اوضتها بتدخل عليها زميلتها ميا اللي بتقولها ان في امر طارئ في غرفة الاستراحة ورشيد رئيس العمليات عايزها دلوقتي حالا. فبتخرج ابي ومعاها ميا وبيروحوا على غرفة الاستراحة، لكنها بتتفاجئ برشيد وكل الضباط الموجودين بيحتفلوا بعيد ميلادها، فبتشكرهم ابي. واثناء الاحتفال بتسأل رشيد اذا كان هو اللي ورا قرار نقلها لندن، لكن رشيد بيأكد لها ان ملوش اي علاقة بحاجة زي دي وانها اوامر بتجيله ولازم ينفذها. وبعدها بنروح لأنقرة وبنشوف القوات الخاصة وهي بتقتحم شركة هناك، وبتكون في ناس مقتولة في كل مكان لحد ما بيدخلوا أوضة وبيلاقوا إن في شخص مديهم ظهره، فبيطلبوا منه إنه يلف بهدوء ويرمي السكينة اللي معاه، وبسرعة بيقبضوا عليه وبيدوا إخبارية للقاعدة إن تم القبض على الإرهابي الخطير هاتشيد. القاعدة كلها بتتفاجئ بالقبض عليه وبالسرعة دي، وأول حاجة بيعملوها إنهم بيبلغوا آبي في أوضتها إن هاتشيد اتقبض عليه، وبيفضلوا كلهم قاعدين مستنيين بفارغ الصبر وصول القوات بهاتشيد. وبعد الوقت المحدد بتوصل القوات وبيعرفوا نفسهم على رشيد وابي، وبيكون القائد اسمه ديفيد ومع المترجمة والعميلة تيسا اللي بتكون هي وابي عارفين بعض عن طريق معسكر التدريب. وبياخد ديفيد رشيد بعيد عن ابي وتيسا وبيكون واضح ان بيكلمه في موضوع مهم، ورشيد بيكون رافضه، لكن ديفيد بيقوله ان دي اوامر عليا ولازم ينفذها، وبيسيبه وبيمشي. فعلى طول بتروح قابل رشيد وبتسأله عن اللي كان بيكلموا فيه، فبيقول لها ان هيحقق معاه تشد لمدة 40 دقيقة بدون تسجيلات او كاميرات. فبتتعصب ابي وبتقوله ان اكيد ما قبلش بحاجة زي دي، فبيقول لها رشيد ان دي اوامر جاية من القيادات للاسف ما يقدرش يتدخل فيها. فبتمشي ابي وهي متضايقة جدا لان هي اللي كانت عايزة تحقق معاه تشد اصلا، او حتى على الاقل تسمع الكلام اللي هيقوله.
وبتاخد القوات هاتشد وبتدخل بيه على أوضة التحقيقات، وهناك بيربطوه بإحكام بالسلاسل وبيكونوا متأكدين إن متسيطر عليه 100%. وبيكون معاهم في الأوضة تيسا علشان تترجم كلام الضباط لهاتشد والعكس، لأن محدش يعرف لغته إذا كانت روسي ولا فارسي ولا حتى عربي. وبيبدأ ديفيد تحقيقه معاه وبيسأله إذا كان هو الإرهابي هاتشد، لكنه مش بيتكلم تماما. وأثناء التحقيق ضباط القاعدة بيتكلموا مع بعض عن هاتشد، وبيقولوا اللي سمعوه عنه إنه معروف عنه طريقة قتله ببشعة لضحاياه، لأنه بيسلخ وشهم علشان محدش يقدر يتعرف عليهم، بس بيرجعوا يقولوا إن أكيد كل دي مجرد خرافات عنه مش أكتر. ومن خلال مراجعة يوري للكاميرات بيشوف تصوير قديم خلال اليوم لتيسا وهي داخلة الأوضة على 100. وفي نفس الوقت في غرفة الخادم بتكون أبي بتبحث عن معلومات الشخص اللي حاول اختراق القاعدة قبل كده، وبيكتشفوا في نفس الوقت إن تيسا تبقى خاينة. لكن للأسف يكون الوقت متأخر وبترفع تيسا مسدسها وبتهدد أبي، لكن أبي بتقدر تتعامل معاها وبتصيبها إصابة قوية وبيغمى عليها. فبتجري أبي قدام ميلر اللي بيكون مستغرب اللي بيحصل بينهم وبيشك في أبي، وبتدخل أبي تيسا غرفة من الغرف وبتحط لها الكلبشات في إيديها وبتقفل عليها. وفجأة بيظهر هاتشد وبيقتل بريدز وبيشتبك هو وميلر، وهما الاتنين بيفضلوا يضربوا في بعض، لكن هاتشد برضه بيقدر بخبرته ان يتغلب على ميلر ويقتله. وبيروح لفرحان اللي بيكون مرعوب منه وبيسأله قال لهم ايه عنه، فبيقول له فرحان يطمن لانه ما قالش اي حاجه. فبيبص له هاتشد وبيقول له انه راجل مخلص فعلا وبيطعنه بالسكينه وبيقتله. وبعد محاولات طويله من يوري ان يشغل كاميرات المكان اللي من سبب الانفجار وقفت، اخيرا بينجح وبيشوف ابي في الاوضه مع تيسا، فبيروح لها بسرعه وبيفكها وبيقول لها انه نجح في عمل جهاز اتصال يقدر يخليها تتصل بوكاله الاستخبارات علشان تطلب منهم يوقفوا الهجوم اللي ما تبقاش قدامه غير ربع ساعه. وبيشوفوا اللي عمله هاتشد مع فرحان وميلر ومش بيكون قدامهم حل غير انهم يموتوه والا هو اللي هيقتلهم. واول حاجه بتعملها ابي انها بتخرج بره القاعده وبتحاول انها تتصل بمقر الاستخبارات الرئيسي علشان تطلب منه يوقف هجوم الطياره، لكن الغريب ان المقر بيرفض الغاء الضربه. وفي نفس الوقت يوري بيلاقي هاتشد وبيشتبكوا هما الاتنين مع بعض، وبيسيب يوري هاتشد اصابه قويه، لكن هاتشد للاسف بيتمكن منه وبيقتله. وبيكون خلاص هاتشد على وشك ان يهرب من القاعده، فبتوقفوا ابي وبتضربه طلقه في رجله علشان تتاكد انه مش هيهرب، وبتقوله انها فهمت كل حاجه، وبنعرف ان اللي حصل في مستشفى اسطنبول زي اللي حصل هنا بالظبط، وان وكاله الاستخبارات المركزيه هي السبب في كل اللي بيحصل، لانها هي اللي بتكون مجنده هاتشد علشان يقوم بالعمليات دي كلها، وان الانفجار اللي هناك ما كانش قنبله، ده كان هجوم طياره بدون طيار. فبتقول له ابي انها مش عارفه ايه السبب وليه الوكاله بتعمل كده في الابرياء، لكن كل اللي تعرفه انها لما توصل ليهم بالمعلومات اللي معاها مش هيقدروا انهم ينكروها، وهتاخد حق زوجها وبنتها وبيجي وقت الضربه. فبتطلع ابي من القاعده باقصى سرعه والانفجار بياخد معاها هاتشد وبيموت، وبتركب ابي عربيه الانقاذ اللي جايه تاخد المصابين، وبيكون واضح على وشها ملامح الغضب والانتقام من كل اللي اشتركوا في المؤامره دي. وبيخلص فيلمنا لحد هنا.